عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان بخير هانيين، والله إني أحبكم في الله. أخوكم عبد اللطيف، درس جديد، موضوع جديد، موضوع شيق الحمد لله. الإخوان، الموضوع ديال اليوم هو غنهضروا على البرنامج الأسبوعي لتطهير الطيور بمواد طبيعية. ديما تنصح الإخوان يستعملوا مواد طبيعية، يستعملوا المواد الطبيعية باش الطيور تستافد بالمواد الطبيعية. الله يجازيكم بخير. وأنا بغيت ننزل واحد البرنامج للإخوان كاملين، ننزل واحد البرنامج تاع الإخوان تنستعملو أنايا منذ القدم. قلت استعملت هذا البرنامج هذا في 2004، استعملت هذا البرنامج في 2004 وعطى المفعول ديالو، والحمد لله عطى الاكل ديالو بمواد طبيعيه. وما تنستعملش مواد اصطناعيه. المواد الاصطناعيه تنبعدوا منها. علاش نبعدوا منها الاخوان المواد الاصطناعيه؟ بعض الاخوان تيضيعوا لهم الطيور، بعض الاخوان تيموتوا لهم الطيور بهذه المواد الاصطناعيه. بعض الاخوان ما تيخافوش الله، في القريعه ولا في المحلات تيبدلوا لاضات تاع الادويه، يبدلوا لاضات تاع الادويه ويبيع لك انت، وانت شاري الطير وعزيز عليك الطير، تعطي لك الادويه هذا تيتوفى لك الطائر. لا اله الا الله. كاين شي اخوان ما تيخافوش الله عز وجل. اخوان، نمشيو للبرنامج اللي غنحطو ان شاء الله يوم الاثنين الاخوان، وهو غنقدموا خل التفاح. يوم الاثنين غنقدموا قطرات من خل التفاح. يوم الاربعاء الاخوان غنقدموا راحه. يوم الاربعاء راحه. يوم الثلاثاء راحه. اثنين غنقدموا خل تفاح، يوم الثلاثاء غنقدموا راحه. يوم الاربعاء والخميس والجمعه، الاربعاء والخميس والجمعه الاخوان غنقدموا الكركم. وهو هضرت على الكركم وهضرت على الفوائد تاع الكركم، وهضرت على الكركم فيه فوائد هائله. اخواني اللي رجعوا للدروس السابقه غيشوفوا الموضوع ديال الكركم والدرس تاع الكركم، وهو درس جيد ودرس جميل. اخوان، نمشيو يوم السبت غنعطيو اكليل الجبل، وهو هضرت على اكليل الجبل، وهو هاد العشبه هادي ما شاء الله ما شاء الله الطيور تيكونوا بالصحه جيده. تنعطيو اكليل الجبل يا اخوان 3 ايام. تنعطيو السبت وتنعطيو الاحد وتنعطيو الاثنين، وتنعطيو اكليل الجبل اثنين. يوم الثلاثاء اخوان تنعطيو راحه. يوم الثلاثاء راحه الاخوان. يوم الاربعاء والخميس والجمعه تنعطيو الاخوان الحلبه. تنقدموا الحلبه للطيور، والحلبه راه هي هضرت عليها حتى هي مفيده للطيور في هذه الفتره تاع التزاوج. ان شاء الله الحلبه راه مفيده للطيور في هذه الفتره تاع التزاوج. نمشيو يوم السبت تنقدموا قلنا نقدموا خل التفاح، تنقدموا اكليل الجبل، تنقدموا الزعتر. تنعطيو الطيور الزعتر مع الثومه. هو الزعتر مفيد للطيور. تترجعوا الفيديوهات السابقه غتلقاو الفوائد ديال الزعتر والفوائد تاع الثومه، وكيفاش نقدموا الثومه للطيور بلا ما يضر الطائر. الثومه تضر الطائر ولا تحبس ليه الشهيه، حيت الثومه تتحبس الشهيه. الاخوان، نقدروا نقدموا يوم الاربعاء والخميس والجمعه نقدموا الليمون والعسل، وهو مفيد للطائر والحلق ديال الطائر، تيولي عندنا طائر بصحه جيده. والاخوان، هذا البرنامج هذا البرنامج الاسبوعي التطهير الطبيعي للطيور راه هو مفيد الاخوان. دابا نزلوا لكم هذا البرنامج هذا واستعملوا هذا البرنامج هذا، راه هو هائل. ونقدروا ندخلوا حتى الفحم النباتي.
ندخلوا الاخوان الفحم النباتي. الفحم النباتي امتى تنعطيو الفحم؟ غنعطيو السبت والاحد والاثنين والثلاثاء والاربعاء. الفحم النباتي وهو هائل للطيور. الفحم النباتي ماشي الفاخر العادي الاخوان. تنستعملوا الفحم النباتي وهو عند الصيدليات، وهو مطهر للطيور، وهو مطهر للطيور 100% الاخوان. بالنسبه للاخوان اللي تيجيبوا الطائر من تيشريو من محلات تجاريه او تيشريو طائر من القريعه، ضروري ومؤكد الاخوان طريقه تاع الفحم النباتي، ضروري طريقه تاع الفحم النباتي تنعطيوها لي. واكتفي بهذا القدر. اخوكم عبد اللطيف يحبكم في الله، والى موضوع قادم ان شاء الله، وغنزل هذا البرنامج الاخوان. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.